صباح الخير اخوان، اليوم فيديو جديد. غادي نمشيو للسوق نشوفو واش كاين هادشي شي فريخه تنبيعهم، ونشوفو ترقبوا معنا الاجواء ان شاء الله. غادي يكون داكشي خفيف ظريف زوين، غادي نشوفو واش واقع اليوم في السوق. حيت راه شي ربع قول شي شهر هذا ما باقي مشيت انا للسوق، شحال هادي ما وصلتو. غادي نشوف واش كاين تماك، ونشوفو الاثمنه تاع الطيور وشحال باقي دايرين. تابعوا معايا الى الاخر. لاتينو من فراجينيه هنا في فريخات هادو ياك؟ لا واجد لا هاديك نتوا انت وجوج كره واه ما عمرك خدمتي بهم ولا لا؟ ما عمرك خدمتي بهم؟ وراه تتعطلوا. شوف غنقول لك انا راه جبتهم في صغار، شحال وانا معاهم ولكن فرخوا لي. انا فرخت بهم، انا فرخت بهم ما نكذبش عليك. صبرت عليهم ولكن فرخت. السلام عليكم. السوق اليوم ورانا ايضا. السلام عليكم. شوف شحال هاد الكوبل هادي؟ 100 درهم. بسكوي 100 درهم. الله يسخر لك. انا الكاميرا موجود. هاد الملفات شحال تقول فيهم؟ هذوك دوشات، هذوك معرفة 8 مليار دراهم. هذوك دوشات هذه شحال هذوك التوشات؟ 6 دراهم. هذا بلاندي هذا صعد. تاع القفز هذا كبيره حنايا. انا دابا ديقات لهم يبيدوا تنحطوا لهم تيعوموا. بارك عليك. هذا ديال الصغير. الله يسخر. امين. احيزه ياتا اجيب حلاوه كلا السم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كورغلي مقنجي شحال يقول فيها الطويرات؟ 100 درهم. بحال كاين دواء يعني ما باش يكسب. كنغريك اش تقول في البيروشات؟ هذا تقول في البيروشات شحال؟ 60 درهم. يسخر. باقي دايره قفوزه 130 درهم 3 علاف 130.
زوينين هاد اللقطة هادي اللي داير لهم هذا وكوكياج حاط لهم فيها البيض. وين البيضة باقي هنايا، باقي البيضة هنايا. وراه داز مع الفيديو ديال البيضة هادي تاع زوين. انت باقي كتجيبيها باقي كاع متقادة. اجي هبط تحط شي بيضة واقيلا تبان ليا. التكر هذا فيه واحد القاعده تيتكوبر شي كيتيجي عنده واحد التكر بحالو انا هاكا داير هذا خدام ما تيهضرش. واش يبقى ما تيبقى ميت هذيك النتوما ديالك بعدا هاد الصباح هذا 60 درهم، ولكن راه وجات ما درت معايا. قلنا النميرات ديالك 62 81 31 79. اللي بغى شي حاجه عيطنا لهاد السيد هذا، راه عنده فريخات زوينين اللهم بارك. ها هما كاين البيروش كاين ليزانس كاين الكالوبسيت ولا خاصها كاين نيت واحد الدري وسطاني عليها كالوبسات فريخات جوج دريسات حتى هما كاينين كالوبسيت اياد. المهم اللي خاصو شي حاجه مرحبا عيطنا للسيد ياسين. وما تنساوش ابوناو معنا. ياسين ياك في كاين بلاصه صافي. اللي بغى شي حاجه النمره راه حطها بسميك فمو قالها. اللي بغى يهزها ويعيط ليه راه داكشي زوين، راه كاين فازلي. السلام عليكم، فضل الله اخويا ياسين. قال اللهم بارك. هو طويره هذا الشريط باقي فريق هذا يولدها 1200. اللهم بارك. صافي خويا ديال تاع السيستم هذاك بنتي ها ولد العام هذا. اللهم بارك. باش يطلق ديك الباص دابا يطلق هذا. قد لا حول ولا قوة الا بالله. على فريال هاد الجوج. السلام عليكم. واش هذا هو هاد الكوبلات اللي لتحت 3000 الله يسخر. المسجد شحال؟ ده 400. محفظة. محفظة
ما عرفني تعثر باش يقول لي تمام. الله يسخر. اش هذا الخوادري؟ هذا فريخات هادو. فريخة. الله يسخر لك. شحال خواتر تقول فاش؟ تا هما جاو ولاد الخوادري، جاو ولاد الزاوي. وهادو شحال تقول فيهم؟ هما واش شحال تقول في هادو؟ كبار وصغار؟ كبار لا فريخات هادو. هذا هو الثمن تاع السوق اليوم. هادو دياولي؟ لا هادو ما تديولهم. القانون شحال باقي فيه؟ والله ما تبدا داكشي 6000 ريال. قرون دواء هادو حيت ماشي دياولي، هي ديال الدراري راهم ما دياولي. هادو شحال تقول فيهم هاد الكوبله؟ كنا مع جوج فراخ 3000 رياضه بلا لا قفز. الله يسخر. هادو ما عرفتش الثمن ديالو. والله ما نكذب عليك لا واحد الشيء. والله ما نكذب عليك ما عرفتش ولا حتى شوف الطرب هذاك خطير. وين هذاك الطرب مع هاد الكول؟ عندك واحد اللون. باقي ليه فراخ. لا بغيتي بيطلق المسرح شهرين او ما معاه. قفز ما غاديش يوجدوا لك تقفز مسرح دغيا شهرين انا شوف انا اللورونج. أفوزاو صامر بحال الانسان اللي بدا يكون واخا نجيبو شي واحد الله يصلح. زعما عطيه طول نصورو هاني خلصك اخويا خلصك الله.